السلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاع مزيانين. مرحبا بكم في فيديو جديده معايا. سمحوا لي الغزالات ديالي، غيبت عليكم بزاف، غير سمحوا لي، راكم عارفين مع رمضان وكل شيء الواحد كيعيا وهادشي اللي كاين. المهم مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لو تشيز كيك بالسبيكولوس. دونك نتبعوا المقادير. عندي 500 غرام ديال سبيكولوس، عندي 400 غرام ديال لا باتا تارتيني نتاع سبيكولوس، عندي لا كريم فريش اونتير، وعندي اون بواط دو ماسكاربون. دابا كما كتشوفوا معايا غادي نفوتو نهرمشو ديك لو غاتو ديالنا. دونك انايا كما قلت لكم درت 500 غرام دو غاتو سبيكولوس، 500 غرام في المول ديالي فيه 28 سنتيمتر. دونك غادي نفوتو نهرمشوها في الترموميكس ديالنا حتى تشوفوها تهرمشت مزيان، ما يبقاوش ديك الطروفه كبارين. الغزاله ديالي كما كتشوفوا معايا هنايا الكاطو ديالي تهرمش مزيان، شفتو حتى كيولي ان بودغ، ما يبقاش ديك الطريفات نتاع السبيكولوس. باش من نديروا له الزبده ونديروه في المول يشد لنا مزيان. دونك هنايا الزبده انايا درت تقريبا واحد 120 غرام نتاع الزبده دايبه. وباش تعرفوا باللي الكاطو ديالكم يعني يجيكم ساهل باش ديروه في المول، كتبقاو تخلطوا مزيان بالزبده وتشدوه في يدكم كما غادي تشوفوا معايا في لا فيديو، تشدوه في يدكم غادي تشوفوا باللي كيشد راسو، باللي ملي كتشدوه هكا ما كيتفرتت لكمش. المهم ما عرفتش نفهمكم، ولكن غادي تشوفوا معايا. هاكا البنات شفتوا، ها ملي كنزيرو في يدي كيشد، يعني صافي في المول ديالي مي غادي نديرو نورك عليه بالمعلقه غادي يشد راسو مزيان، ما غاديش يتفتت لي من نجي نقطع ولا من ندير لا كريم ديالي ما يتفتتش معاها، يشد راسو. دونك كما كتشوفوا معايا غادي ندوزو نديرو ديك الكاطو ديالنا كامل هو الاول في المول ديالنا، وتحاولوا يكونوا متقادين، ما تكونش جهه عاليه وجهه حاضره. دونك قدوا مزيان باش يجيكم قياس واحد. دابا البنات غادي نفوتوا بواحد المعلقه، غادي نفوتوا على الجنيبات كاملين وعلى الوسط باش الكاطو ديالنا يجي ملس، تجي البروميير ايطاج ديالنا يجي ملس، يجي نقي، باش من نخويو عليه لا كريم، يعني الخليط ديالنا نتاع لا كريم ماسكاربون تجي يكون مزيان، يعني ما يتخلط لناش. عطيوها شويه ديال الخاطر وصوبوها مزيان. كما كتشوفوا معايا راه دابا ملسه، شفتوا هكا خصها تكون تجي ملسه. دابا غادي نفوتوا المهم البول اللي غادي نطحنوا فيه لا كريم شانتي، تكونوا حشيتوه في الكونجيلاتور باش يشد البروده مزيان، باش طلع لنا لا كريم شانتي دغيا. ولا كريم شانتي بيان سور حتى هي تكون في الكونجيلاتور باش تكون شاده راسها مزيان. وغادي نفوتوا نخبطوا. انا ما درت لهاش كاع السكر حيت الكاطو حلو، سبيكولوس لا بات تارتيني نتاع سبيكولوس حلوه، يعني ما زدتلهاش كاع السكر، غير هذاك الشيء اللي جا وراه عاد جات، يعني مهم جات هي هذيك.
كما كتشوفوا معايا دابا خلطت لا كريم شانتيه، طلعت لا كريم شانتيه بوحدها. دابا غادي نفوت ندير الماسكاربون ديالنا و عذبتني باش حليتها. غادي نحيد لها هذيك الماء ديالها. دونك غادي نفوت نخلط لا ماسكاربون افيك مع لا بات اتارتيني نتاع سبيكولوس. D'abord, on va tout mélanger avec le fouet électrique. طحانة نخلطوا الخليط ديالنا مزيان حتى تشوفوا بلي تخلط كل شيء، ما بقاش البيض بوحدو والكراميل بوحدو. ونرجع لكم ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا معنا تخلطنا الخليط. دابا غادي نفوتو نخلطوه مع لا كريم شانتيه ونزيدو شويه بشويه حتى يتخلطنا هاد لا كونتيتي كامله. البنات عييت وفي تالي رجعت للفوي الكتريك. دونك غادي نخلط به مزيان. دونك لا كريم شانتي ديالنا مي كتكون شاده راسها مزيان وتزيدوا عليها لا ماسكاربون وديك لا كريم، ما تخافوش راه ما غاديش تنزل لكم اون فوا يتخلط كلشي، ما غاديش تنزل لكم، ما تبقى شاده راسها. دونك صافي كما كتشوفوا معايا دابا خلطت كلشي كما كتشوفوا معنا. دابا غادي نفوتوا نخويو لا كريم ديالنا على لو غاتو. دابا اون فوا خويناها كامله غادي نشدو نسرحوها مزيان في المول ديالنا ونقادو باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه حاضره. البنات دابا من تكملوها غادي تفوتوا تحطوها واحد نص ساعه في الثلاجه غير باش ترتاح، ولا 10 دقائق في كونجيلاتور. دابا غادي نفوتوا نحيدوها من المول ديالنا، نحطوها في الطبسيل تاع التقديم ونرجع لكم. حيت ماشي سهله نديرها بالكاميرا في يدي.
دابا الغزالات ديالي غادي نفوتو نديرو هذاك الخليط ديالنا 2 سكوند في الميكرووند دغيا كيدوب. ودابا غادي نزلعوها على الكاطو ديالنا كامل ونبقاو نكحزو المهم نسرحو مزيان باش كلشي يجي عامر، وتبقاو تهودوه من الجناب باش كيجيكم ديك الديكور نتاع السايل من الجناب. دابا البنات عندي هنايا 2 كاطويات اللي غنزوق بهم و واحد 5 ولا 6 الحبات عاوتاني اللي نقصتهم قبل ما ندير لها الزبده باش نزين. دونك كما كتشوفوا معايا غادي نفوت ندوزها على الجنيبات كاملين باش كيعطي ديك الديكور على الجناب، وواحد شويه في الوسط وندير ديك الكاطويات ديالنا، ديك 2 كاطويات عاود في الوسط. اي فوالا هذا هو الديكور ديالنا، الكاطو ديالنا وجد. دونك نتمنى تكون عجبكم ونتمنى تجربوها ان شاء الله وتخليو لي كومونتير. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوليش اللايك وسبسكرايب وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، ونعطيكم واحد البوسه كبيره وخليتكم على خير البنات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.